منكم تروحوا؟ يلا. مرحبا، نحن رايحين. شو هاي الرسمة؟ يعني. هذا شغلك في البيت؟ يلا يلا عجلوا. No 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 no، على الرصيف، على الرصيف. يلا. ياو ياو. No، لا أنا، لا أنا. ما في تجي على الرصيف، على الرصيف، لا توقعي. ما في هلا كلام. ما قلتي لي اليوم شو عملتي بالمدرسة؟ قولي اشتغلت. ايه. ما قلت لك عربي أنا، ما بدي فرنسي هون. فرنسي في المدرسة بس. هون عربي. قولي اشتغلت. ليش أبوعتك سالتي؟ أبوعتك سالتي يا عيبو. ليش هيك مالك مزبطة الجاكيت؟ يا عيبو عليكي. شو بتبوسي الجاكيت؟ بوسي بوسي. بدكم؟ سبقوكم الأولاد على المدرسة ها؟ شوي شوي. حاج تبوس الجاكيت وليه؟ يعيبوا عليك هلا بيقولوا شو هاي؟ لا أنا مجنونة. شو لانا مجنونة؟ يلا يا لانا، بدي بلش قول يلا. انتبهوا على الطريق، انتبهوا على الطريق. ثواني، تعالوا يلا، ما في سيارات. يلا لانا. لا خلاص بقى بلا لانا. يعيبوا عليكي، يعيبوا. هلا بيقولوا يي لانا شو عم تعمل؟ ايه خلص okay. ايه ها شايفي؟ شايفي؟ كنت وقعتي. طيبة. شو هي الطيبة؟ شوكولا. بونبوني ألبان. بونبوني. صح. اطلعي على الرصيف، اطلعي على الرصيف. هلا بيجوكي صاحب البيت ها؟ نحن رايحين ضلي. أنا بدي أشيل هذا شو بيت. لا البسي على السوا. صح. No البسي على السوا. لا أنا. لا أنا. يلا روحي. تخبى عليهم. مين هدول؟ مين؟ بدي أنا. بابا فيها travaux. Oui هون travaux. على الرصيف. Bonjour. Ça va? Bonjour. Bonjour. Ça va, ça va? Ça va, ça va? Comment ça va? نروح قدامكم على المدرسة. انتبهي على الطريق. انتبهوا على الطريق. يلا اطلعوا. راحت. راحت لعند رفيقتها. تعي يا لام. يلا روحي لعند الباب. Et pourquoi tu me le donnes pas après, je le donne pas. EMS et ils ont dit c'est que. يلا لا ليال، يلا بدك تفوتي. سلام. يلا au revoir.